الدرس اللي فات شفنا فيه انفورماسيون على اوراكل داتابيز. دابا غادي نزيدو نافونسيو شي شويه نعرفوا دي زانفورماسيون خاصين بلو برودوي ديال اوراكل اللي هو اوراكل داتابيز. اول انفورماسيون غنتعرفوا عليها هي لا نوسيون ديال لي زيديسيون. كيف ما سبق لي ذكرت من قبل ان اوراكل فاش كتخرج اون فيرسيون ديال اوراكل داتابيز كتخرج معاه دي زيديسيون، وقلنا ان ديسيون نهضروا عليهم من بعد. دابا غنشوفوا لي زيديسيون. كاينين بزاف تاع لي زيديسيون في اوراكل. بارمي لي زيديسيون كاين ايديسيون انتربريز، يعني اوراكل داتابيز انتربريز ايديسيون. هاد لا فيرسيون اش فيها؟ كيكونوا فيها كاع لي فونكسيوناليتي ديال البرودوي كامل، يعني كيفيزيو بها لي زونتربريز، يعني انتربريز مي كتشري فيرسيون انتربريز فيها كاع لي فونكسيوناليتي كاملين وما فيها حتى شي ليميت او نيفو ديال حتى شي حاجه. الوغ هادي لا فيرسيون الاولانيه او لا ليديسيون الاولانيه. كاينه ايديسيون اخرى اللي هي ستاندار هي نيفو قل شويه على انتربريز، هي بازيك شي شويه. كاينه ليميتاسيون او نيفو تاع لي فونكسيوناليتي اي او نيفو تاع لي ريسورس اللي كيخدم اوراكل في لا ماشين. اكزومبل نومبر ديال لي بروسيسور، نومبر تاع لي بروسيسور. في لا فيرسيون اوراكل داتابيز ستاندار ايديسيون كتسيبورتي او ماكسيموم 4 تاع لي بروسيسور، 4 ديال لي بروسيسور. اذا كاين هنا باختصار كاين عندنا في الستاندار ايديسيون كاينه ليميت او نيفو ديالاش، او نيفو ديال لا فونكسيوناليتي او نيفو ديال لا تاي، او نيفو ديال الفونكسيوناليتي او نيفو ديال لا تاي. كاينه واحد لا تاي فيكس ما يمكنش تفوتها، وكاينين دي فونكسيوناليتي ليميتين. ثم كاين عندنا فيرسيون بيرسوناليزي، هادي اونيكمون سور ويندوز ديستينو او ديفلوبر. هاد لا فيرسيون بيرسوناليزي خاصه فقط بالسيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز ومفيزين بها لي ديفلوبر. بار كونطر هاد ستاندار خاصه بلي زونتربريز كذلك، ولكن لي زونتربريز صغار اللي عندهم دي برودوي صغار شويه. ثم كاين عندنا كذلك ليديسيون اكسبريس، هي ايديسيون توتالمون غراتوي و كتخدم فقط في لي ماشين اللي فيهم بروسيسور واحد، او لا تقدر تكون ماشين فيها بليزيور بروسيسور، ولكن هي كنعطيوها فقط كتخدم فقط بروسيسور واحد، ميمكنش تسيبورتي بليزيور بروسيسور. ثم كاينه دي زيديسيون اخرين بحال ستاندار ايديسيون 1 ثم لايت ايديسيون. اذا هذا فيما يتعلق بالنسبه للإيديسيون. خلاصه الامر اش خصنا حنا نفهموا؟ خصنا نفهموا ان اوراكل فاش كتخرج واحد الفيرسيون، مثلا اختاروا 12 سي او لا 11 جي او لا 10 جي، اش كدير؟ كتخرج لنا فيرسيون ستاندار، فيرسيون انتربريز، يعني فيها لي فونكسيوناليتي ما فيها حتى شي ليميت، فيها لي فونكسيوناليتي كاملين ما فيها حتى شي ليميت، خاصه بلي زونتربريز. كتخرج واحد لا فيرسيون صغر منها ستاندار مثلا. هاد لا فيرسيون ستاندار فيها قلنا فيها دي ليميت او نيفو تاع الفونكسيوناليتي او نيفو ديال لا طاي. وكاين كذلك حتى واحد الفرق بيناتهم في ناحيه الثمن. حيت لا اخترنا مثلا لا ديفيرونس بين اوراكل بين انتربريز ايديسيون ستاندار ايديسيون تقريبا شي 20 مليون، يعني 20 مليون فرق بين هاد لو بري ديال هادي ولو بري تاع هادي. اذا هاد الفونكسيونال هاد لا سيباراسيون تاع ليديسيون داخله فيها حتى البري، داخل فيها حتى لو بري او لو مونطون داشان تاع هاد البرودوي. ثم كاينه بيرسوناليزي اكسبريس الى اخره. اذا اكسبريس لمن خاصه؟ اكسبريس خاصه بالناس اللي كيديروا التيست، غنهضروا عليها اون ديتاي من بعد. اذا باختصار ايديسيون لي زيديسيون كيكونوا فيزين سولون الاحتياجات تاع الشركه وسولون داك لا بيرسون اللي بغى يستخدم اوراكل داتابيز وسولون البري ديالو سولون لي فونكسيوناليتي. اذا حنا في لي تيست وكلشي كتستخدم لا فيرسيون اكسبريس. كيفاش ايديسيون اكسبريس؟ هي ايديسيون كنا غراتوي. واش اوراكل غتعطي شي حاجه فيرسيون توتالمون غراتوي؟ هذه هي اللي غادي نشوفوه من بعد. اوراكل داتابيز اكسبريس ايديسيون انطلاقا من الاخر تاع سنه 2005 اوراكل خرجت لنا واحد لا فيرسيون. اشنا هي فيرسيون؟ واحد لا فيرسيون اللي هي توتالمون غراتوي فابور مجانا، نقدروا نتيليشارجيوها اي واحد عنده ليسونس ديالها. هاد الاوراكل بدات في لا فيرسيون 12 في لا فيرسيون 10 جي وحاليا كاينه في المارشي تاعها 11 جي كذلك و 12 سي باقي ما تقداش، باقي ما خرجاش. الوغ هاد لا فيرسيون اكسبريس كيكون عندها حتى هي ليميت بحال الاخرين، ما هي ليميت بزاف مقارنه بلا فيرسيون ستاندار. يعني كاين ليميت في التوتال. خص اول حاجه كتعطينا باز دو دوني وحده، يعني اوراكل داتابيز اكسبريس اديسيون فيها خدينا لا فيرسيون 10 جي، كاين عندنا فقط ممكن نخدموا باز دو دوني وحده
و ما تفوتش هاد باز دوني 4 جيجا. هادو كاملين غنعرفوهم في وسط الفورماسيون بالديتاي. اشنا هما لي طابل تومبوري، اشنا هما لي سيغمون دانيولاسيون، هادشي كامل غنشوفو اون ديتاي. ثم كذلك لا رام اس جي ما يمكنش كذلك ديباسي 1 جيجا. و un seul processeur sera utilisé sur les machines qui ont les كتخدم plusieurs. يعني مثلا كانت عندنا شي ماشين فيها plusieurs بروسيسور، راه هاد اوراكل اكسبريس اديسيون كتخدم بروسيسور واحد، كتخدم بروسيسور واحد. هذا بما يتعلق بالنسبه لا فيرسيون 10 جي. بار كونتر في لا فيرسيون 11 جي اكسبريس حتى هي كذلك عندها نفس ليميتاسيون ابار لا طاي. ديك الساعه كانت فقط 4 جيجا، حاليا ولات 11 جيجا. 11 جيجا. اذا هذا كامل فيما يتعلق بالنسبه لباز دو دوني اكسبريس. يعني هاد لا فيرسيون اكسبريس كاين عندها دي ليميت صغار، وهي اصلا فقط لوبجيكتيف علاش خرجت اوراكل ليديسيون غير فقط باش دوك لي جون اللي بيتيسيو ولا كيديروا فورماسيون واللي كيخدموا على اوراكل تكون عندهم ان فيرسيون غراتوي اللي غادي منها يقراو ويافونسيو ويشوفوا اوراكل كامل. كاينين دي ليميت اخرين بيان ديطاي نقدروا نشوفوهم على طول الفورماسيون ان شاء الله. الى هنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.